السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الحلوى، يعني كاطو تيجي لذيذ وبنين بباط سكري اللي غادي ندير فيه واحد الكريمه تجي بنينه ولذيذه وهائله وخفيفه في نفس الوقت. اللي عندنا فيها هنايا 3 معالق كبار ديال السنيده بيضه وصفر بيضه، 2 معالق كبار ديال السنيده ومعلقه كبيره ديال نسكافي. سريع الذوبان. اول حاجه غندير هاد 3 معالق ديال السنيده وغادي ندير 3 معالق ديال الماء بحال هكا. بسم الله. تقريبا وغادي نخليه يغلى. مما غلى غادي نطربو هادشي. هنا غادي نديرو بيضه صفر بيضه، غندير هذيك المعلقه كبيره ديال النسكافي، وغندير واحد القبيله ديال الملحه بحال هكا، وغادي نبداو نطربو فيه بما وجد لينا السير. لينا الخليط غادي حنا نطربوه، حنا تنضيفو فيه كما تشوفوا وهاد السخونيه اللي باقا في كاسرونه هي اللي غندوب في هذيك الزبيده، غنخليوها تذوب. حنا غنبقاو نطربو في هذا حتى تيختار. من بعد ما ذوبنا هذيك الزبده والخليط اللي عندنا بحال هذا الشكل هذا، نزيدو عليه الزبده صافي نخليوه حتى يبرد. وغنطرب واحد ربع ديال الشونتيي غنزيدها عليها باش تولي ملسمه كما تشوفوا. هذا الخليط هو اللي يدد لينا كريم شونتيي. من بعد هنا غنطربنا واحد 30 سنتيمتر تقريبا ولا 25 سنتيمتر ديال الشونتيي. بسم الله. وكنبقاو نضيفو هذاك الخليط حتى يندمج مع كريم شونتيي. بهذا الشكل هذا سهوله كتندمج وفي نفس الوقت كتبقى شاده راسها وتتجي لذيذه. هاد الطريقه خاصه بيا هاد الكريمه ديما تنديرها في الكاطو ديالي. النكهه ديالها مختلفه وما فيهاش الزبده بزاف. هذه الكريمه ديال الزبده الخاصه بيا، يعني كاين الكريمه كتكون فيها 250 غرام وما اكثر، يعني هذه ما تتقل. دابا غنجيبو جينواز باش نبداو نمونطيو. جينواز راكم عارفين المقادير ديالها، درنا شحال من مره في القناه. هنا عندنا جينواز، هنا عندنا قهوه مسوسه، وهنا عندنا شويه ديال الكركاع اختياري. بسم الله. اول حاجه غادي نسقي واحد شويه ديال القهوه مسوسه باش تجي الحلاوه مع الباط السكري هي هذيك، ما تجيش حلوه كتلسع. صافي بحال هكا واحد شويه. وتندير واحد الطبقه ديال الكريمه، غنحاول نخفف شويه هي اصلا شاده في راسها بحال هكا. نحاول نسرحها. الطبقه الاولى انا كتجيني المعلقه ساهله احسن من السباتيولا، كنتحكموا فيها اكثر وكتكون عند جميع الناس، يعني ماشي شرط انكم ديروا شي سباتيولا، يعني المعلقه مزيانه تتحكموا فيها اكثر. صافي تنشد هاد الكركاع. بسم الله. كندير فوق الكريمه ماشي ضروري، انا حيت كيعجبني مع هاد الكريمه كيجي معها زوين كيتواتى معها. صافي من بعد كندير الدائره الثانيه. بسم الله.
نحاول نقلبها باش تجي مزيانه. صافي سقي سقوه خفيفه بقهوه. ودابا غندير الخليط الثاني الطبقه الرابعه بحال هكا. غنجيب واحد الكيله نحاول نسرح هادشي. من بعد ما بدينا بحال هكا نخليو واحد ساعتين عاد باش نديرو عليها بواط سكري. درت لينا الحلوه بحال هكا، هي تعزلت على المول غير راسها. بسم الله غنحاولوا نحيدو المول بكل سهوله برديت مزيان. وهنا عندنا بواط سكري فين تنصايبها معاكم. دخلوا اللي بغيتو تشوفوا المقادير ديالها دخلوا للقناه كما تشوفوا على هذا الشكل هذا. صافي انا صايبتها بليله قبل كما تشوفوا عندنا مرتاحه. غادي نجيب هاد الحلوه بسم الله نحاول هذا يساعدني. بهذا الشكل هذا كنبقاو نوركو على ورق الفريزي تيساعدنا بزاف. صافي كنحيدوها بكل سهوله. اوبس هادشي من بعد طلقتها بالنشا وشويه سكر كلاصي. صافي تنبقى نقاد من الجوانب بحال هكذا. صافي تنبقى نضغط على الجوانب بحال هكا. وهاد الجوانب هو باش غنصنع الورود ما نضيعهمش. صافي على هاد الشكل نحاول نهز هاد الطروف هذا كما قلت لكم. صافي كنحاولوا ننظفوا الجوانب. صافي على هذا الشكل هذا. وهنا عندنا قلب، اي قلب يمكن تخدموا به. وعندنا هنا شويه النشا. صافي تنقطعوا قلوب بحال هكذا. الحلوه راه ساهله بزاف، يعني واخا تجيكم صعيبه يعني راه ساهله. الا شفتوها غتجيكم صعيبه، ولكن الا شفتوا الفيديو راه غادي تحاولوا تصايبوها. صافي تنبقاو ندوروا بحال هكذا وحنا غاديين. تنجيب قلب اخر حنا تنضغطوا بهذا الشكل هذا. تشوفوا كتبقاو بحال هكا حتى كديروا ورده كبيره. كتحاولوا تقطعوها بالموس، كتحاولوا تقادوا الجناب ديالها حطوها هنايا. ولا ما عندكمش هذا القلب هذا يعني اي بوق عندكم او دائره تنقطعوا به الدوائر. كنعطيكم اقتراحات يعني هذا عندكم شي زعما ما غاديش توحلوا، ولا شي غلاقه ديال الزيت ولا اي حاجه. وتنديروا نفس الشكل بحال هكذا. تنلويو تنعاود ندير العكس، وحده من هنا وحده من هنا. عاوتاني غندير وحده من هنا. كنبقى نعاكس الدوائر حتى كنحصل على الكبر ديال الورده اللي بغيت. صافي تنقطع بالمقص ولا تنقطع
بالسكين من الاسفل وتنجيو لهاد القناص بحال هكا، بحال تنوركو عليهم بيدينا باش نحصلوا على وريض. كما تشوفوا معايا هنا كما درنا ورده كبيره وغاديين تنصغروا فيها. وهنايا غادي ناخذ واحد شويه ديال الملون اخضر بيستاش، غنديرو مفتوح شويه، ما غاديش نديرو مغلوق. صافي ونعجنو حتى ينسجم. نوريكم غنطلقوه ونوريكم كيفاش غادي نديرو الورود. بعد ما حصلنا على هذا اللون مفتوح بحال هكا، عندنا هاد الطابع على شكل وريضه، غنديرها تحت من هاد الورده على اساس انها يلاه تتنبت بحال هكا كما تشوفوا. غنجي نحطها هنا وناخذ واحد الطرف رقيق بالصوت بحال هكا، نحاول انني نروليه مع يدي بحال هكا. وغادي نجي لهاد القنت ديال هاد الورده وغنبقى بحال انا تندير وانا تنلوي بحال هكا. وغنجي غير بالسكين غنقطع بحال هكا ورقات، وغنجي وسط وغندير فليحات صغار على شكل ورقه بكل سهوله. كنجي من هنا تنديرها بحال هكا، تنحاول نعوجها شويه تنعاود معكم وحده اخرى حتى كنكملوا. ندير معكم وحده من هنا على هذا الشكل هذا. من بعد ما كملنا الوريدات ورشيت عليهم شويه ديال البغيون ابيض كما تشوفوا اللي كان تيبان لكم. صافي. وهاد الخيوطات ديال الورود كناخذ واحد شويه كما قلت لكم، شويه بحال هكذا صافي. حتى تنبقى ندير فيه غير هكا بيدي حتى كيرقق باش نشدوه بحال هكا وتنبقى بحال تنلويه بسهوله تيهود، نتوما تتحكموا فيه صافي بحال هكا الشكل هذا. وصافي غادي نطرب واحد شويه كريم فريش مع شويه القهوه وغنديرهم على شكل وريدات في الجناب. من بعد خدينا كريم شونتين كاينها بشويه الكراميل كي كنت نكهوها بالقهوه صافي. وعندنا هاد البوق الراس ديالو صغير وكتبقاو ديروا دائره بحال شكل ميرانغ بحال هكا حتى كتكملوا الحلوه صافي. وغنوريها لكم في طبق التقديم.